السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مساء الخير، مساء الأنوار حبيباتي الغاليات، إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير يا رب. جيت اليوم جبت لكم موديلات عراسي لأمهاتنا، خاصة الأمهات يعني من 50 وطلع، ما يحبوش الحاجة الثقيلة، ما يحبوش الحاجة اللي بالفتلة، ما يحبوش الحاجة اللي بال brodé. ما نطولش عليكم، جبت لكم موديلات عراسي لكن حلوة ياسر تحتاجها أمهاتنا. شوفوا لي هاد الموديل يا البنات، قندورة جاية évasée كما راكم تشوفوا، الرقبة جاية V كي الامام كما الخلف، محطوط galon خفيف هنايا في الرقبة، الذراعين تاع بكري بالكشكشه تاع الفراشة، ومعاها الموديل في l'organza. كذلك شكون ما يعرفش هذا الموديل اللي رجع هذه المرة تاع les appliques، عاود رجع، شوفوا لي، لكن هذه المرة رجعناه مع الطرز مع الفتله، موديل جديد انيق تاع 2026 باذن الله. كذلك جبت لكم هذه الاناقة في الفتله، خفيفة خلاص، شوفوا الموديل كيفاش جاي حلو خفيف، الرقبة جاية مستورة، الذراعين كما راكم تشوفوا فيها corbeille، وجاية كلوش ومعمره هنايا ساير داير، حاجة خفيفة بالفتله. شوفوا لي الرقبة، نقرب لكم الصورة، ماهيش ثقيلة القندوره، مخدومة بالفتله. الذراعين هنايا تول او dentelle soirée spécial للقنادر هادوما. هذا الخلف موديل انيق جميل و finition ما نحكي لكمش عليها، مبطنه نقية ما شاء الله، يعني خدمة حلوة تهبل، موديل انيق جميل جدا. شوفوا لي الخدمة كيفاش مع معمره بال perlage، والالوان راهي متناسقه مع بعضها ما شاء الله. شوفوا كيفاش حلوة. البنات اللي ما مشتركينش في القناة اشتركوا وفعلوا لي الجرس هكذا يوصلكم كل ما هو جديد. اما المشتركات الغاليات ما تبخلونيش ولو بنقطة ولو باشارة تفيدني وتطلع لي الفيديو يشوفوه نساء اخرين يحوسوا على الموديل. كذلك جبت لكم هذا الموديل جاي بين القطيفه دا مع هذا الموديل، راهو البروكار الجديد هذا الخفيف خرج هذا العام. شوفوا لي القطيفه راهي في ال bleu nuit، وهدايا جاي ال jaune، هاي ملبوسه البنات ال jaune مع ال bleu nuit، موديل انيق. الذراعين جايين corbeille وهابطين الذراع اكيد تاع الذراع اكيد يتباعوا هادوما واجدين، ما عليك تحبي تخليهم simple تحبي تعمريهم بال perlage. كذلك للامهات كما قلت لكم جبت لكم واحد الموديلات حلوين. شوفوا لي غير القماش galon خفيف في الرقبة، حتى الرقبة راهي مستورة، ال corbeille مع ال galon، والذراعين مخدومين في التل المعدس، موديل انيق. شوفوا نقرب لكم الصورة اكثر، حلوة ياسر، يعني الحلاوة نتاعها غير في القماش، جميلة جدا. كذلك جبت لكم هذا الموديل بين البروكار في الاصفر مع البيج هدايا، ولهنايا راهو ال daim japonaise مطرز بالفتله، موديل انيق جميل جدا حلو. الذراعين جايين للفراشة متنيين حلو. كذلك لمحبات الموديلات ال simple جبت لكم هاد القنادر، فيهم غير galon خفيف يتباع، ما عليك غير تلصقي تفصلي وتلصقي. شوفوا كيفاه جاي style تاع القنادر العنابيه تاع بكري بكري اللي يجوا الرقبة فراشه. شوفوا لي في ال bleu الرقبة هنايا V الاولى الرقبة مربعه، والذراعين كيما تحبي تلصقيهم، تقدري ديريهم في الدونتيل، تقدري ديريهم في ال tulle soirée اكيد. وكاين اقمشه شتى يعني تخرج لك على les modèles نتاعك على حساب القماش الاصلي تاع القندوره. موديلات حلوة. شوفوا لي تاني هذا الموديل، واللي يحوس على هاد الذراع اللي يجي مكشكش راهو في القناة بالتفصيل، خاصة المبتدئات حطيت لكم بالتفصيل. شوفوا لي تاني هاد الموديل قماش تاع القناويه. حاجة خفيفة ظريف. القماش هذا راهو متوفر وعامل ضجه. شوفوا لي البيض نتاعو تاني في القناويه تاني ما شاء الله. وال galon راهو يتباع 80,000 حتى ل100 120 كل ولاية وكيفاش. كذلك شوفوا لي القماش هذا تاع القرنفيل، جبت لكم منه كعبه كما قلت لكم. هذا يا ال galon كل ولاية كيفاش، عندنا يتباع 80,000 مع الذراع، تحبي تزيديه تحبي تستغني عليه. كذلك جبت لكم هذه الاناقة ما شاء الله، حلوة ظريفة. البنات انا اترككم في رعاية الله وحفظه، ما تبخلوش اختكم بال like، ما تبخلونيش بالتعليق ولو نقطة حبيبتي راهي تفرق. نقول لكم سلام.